مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم الانتخابات تاع 18 افريل. حنا ما راناش باغيين يديروا رئيس مجلس الامة يحكم الجزائر 90 يوم، وفي هذو 90 يوم واش يديروا؟ يقدموا واحد من النظام غدوه ان شاء الله يديها ويديروا التزوير في الانتخابات. حنايا نبقاو قانونيين، نبقاو دستوريين، نبقاو ديمقراطيين، ونبقاو حضاريين. ما راناش باغيين باللي اي مرة يشوفوا باللي هذا النظام ما يقدرش يربح يبدا يعفس على الدستور ويبدا يدخل المجلس الدستوري في المتحف. يا جماعة، يا الشعب الجزائري، ما تخلوش هذا النظام يكسر ويكسر الروح الدستورية تاع بلادنا. وعلى بالكم باللي ماريكان هي راهي تحمي في هذا النظام، فرنسا تحمي في هذا النظام، طاليان تحمي في هذا النظام، واسبانيا راهي تحمي في هذا النظام. على الحق. صدق الله العظيم. voilà جماعة، هذه الرسالة تاعي تاع اليوم. ما تخلوش هذا النظام فاسد يكسر في الدستور الجزائري. لازم ينظموا انتخابات تاع 18 افريل، والجيش لازم يحمي هذه الانتخابات كما مكتوبة في الدستور الجزائري. السلام عليكم وتهلا في روحكم، وتحية الجزائر. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الاعجاب به.